صباح الخير خوتي وخواتاتي، كيصبحتوا؟ لاباس؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مزيان. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو. البنات، اليوم نهار جديد، فيديو جديد. قلت اليوم غادي نبداه معكم من الصباح، من الحريشه، من الفطور ديال الصباح. البنات، هانا بديت كنعدل الحريشه. درت البنات شوية الملحه، شوية الخماره الحلوه، شوية الخماره الخبز، حيت نخليها واحد شوية بلاتي تنشرب قهوه. وعاد البنات عاد ندوز نكرصها الطيب باش العواول اليوم الحد صابحين ناعسين، نخليها ترتاح واحد شويه. قلت علاش ما ندير ليها شوية الخميره الخبز، حتى هي كتجي زوينة البنات، كتخليها شوية ترتاح. المهم درت ليها شوية الملحة وشوية الزيت وبسبستها والخميره الحلوة. ولا كان عندك، الا كان الحليب، انا درت جوج واحد المغرفات صغار ديال الحليب نيدو وبسبستها. ودابا الخميره الخبز ها هي، واحد تقريبا مغرفه صغيرة ديال الخميره الخبز، وغنخلطها ونخليها ترتاح البنات. خليكم معايا. المهم البنات، انا راه شاده بيد وغنخلط بيد، غنكب الماء هكا. انا عيني مزالي كنعرفها شحال كنكب الماء، يعني راه يومين انا كنديرها، ماشي غير كندير الحرشه، يعني راه يومين كنعرف. دابا انا غير باش نخلط هذيك الخميره ونزيد الماء البنات. واخا تخليوها هادية البنات، واخا تخليوها الصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. المهم واخا البنات تخليوها جارية شوية، انا غادا نخلطها ونرجع لعندكم، لان باش نشد الطاسه واحد شوية ونرجع لعندكم. خليكم معايا. ومع ان طاحت جات بوحديتها هاد الغطايه، اجي نغطيو بها ونخليوها ترتاح بلاتي البنات. تنشرب القهوة ديالي وديك الساعة نوض نقرصها معاكم البنات. القهوة ديالي انا طيبتها ها هي، انا ما كنديرش القهوة معصره، كندير القهوة مطبوخه. ها هي بشوية الزعتر البنات، راه هي كيف ما كتلاحظوا راه الزعتر، شوية القرفه وشوية السكنجبير. غادا نشرب القهوة ديالي ونرجع معاكم نوجدوا الفطور ان شاء الله. اليوم الحد البنات، العواول مازالين ناعسين. انا غادا نكب واحد القهوة ونشربها غير بوحديتي بين ما فاقوا العواول، بلاتي عليهم فوقاش ما فاقوا. القهوة ديالي كيف ما كتلاحظوا ها هي، ما معصره ما والو، غير مطبوخه بشوية الزعتر، الزنجبيل والقرفه، كتجي مزيونه البنات صدقوني. وداك الزعتر على الصباح هكا راه مزيون صحي، يعني تشربوا الانسان يشربوا على الصباح، ماشي شي قهوة قاصحة. انا كنديرها خفيفة البنات، ها هي خفيفة كيف ما كتلاحظوا ومعشبه. هاد الوصيفه هادي راه تعلمتها من عجوزتي، كدير قهيوه معشبه كتحمق على الصباح، يلاه ما تسخاي تحطيها من فمك. عجوزتي عندها واحد القهوة صباحية واعرة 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 والله حتى واعرة. المهم انا تعلمت منها هاد الوصفة، انا تاني بقيت كنديرها وتبليت بها على الصباح. البنات انا درت شوية الزبدة في المقله، ندير جوج مقيلات، الاولى والثانية، نرشها بشوية السميده البنات، غير هكا غير هكا كندير السميده في يدي كيف ما كتلاحظوا، كندور هايدا يدي كنفتحها واحد شوية كندورها هكا صافي، وكتهود ليا في المقله. نقرص ونرجع لعندكم مع الكوزينة صغيرة البنات، كنصور بيدي وكنقرص بيدي. خليكم معايا نقرص الحريشه ديالي وهنا معاكم. هانتوما البنات انا قرصتهم ها هي كيف ما كتلاحظوا، ها هي درت وحيده هنا ودرت وحيده هنايا. هذه كنديرها رقيقه البنات، كنديرها رقيقه بزاف رقيقه بزاف، لان صالح الدين كيقول لك ماما خصني الحرشه رقيقه. هذه كنديرها رقيقه رقيقه رقيقه. دابا نطيبها ملي سالي نوريها لكم، كتجي رقيقه بزاف. وهذه كتجي على الحجم معاوطه البنات، كتجي غزاله هاد الطريقة هذه ديال دهني لها الزبدة في القاع وديريها في حليب النيدو وتخليها تخمر واحد شوية، كتجي فنه البنات، كتجي كتذوب في الفم واعرة. كتجي غير جربوا هاد الطريقة هذه، يعني ديروا لها شوية الخميره وتخليوها. ترتاح في واحد الطويصه بالماء دافي، وخليوها ترتاح تشربوا قهيوه وهذه وترجعوا ليها، كتجي زوينة بزاف البنات والله. دابا غنردوا واحد البيضة تتسلقوا ديال واحد البريد ديال اتاي، وخليكم معايا تتشوفوا معايا الفطور ديال اليوم. حنا راه ما كنصورش معاكم، كل واحد خيره في دارو، انا كنصور معاكم غير اليوميات ديالي وصافي، كنشارك معكم اليوميات ديالي. كنتمنى تقبلوا على الفيديوهات ديالي، وشكرا لكم كاملين بكم والله يخليكم. نعمر واحد البريريد دابا كيجي البنات، هذا راه كيجيكم الله كنشري هاد اتاي، انا راه غير كنكبو في هاد العلبة. ها انتم البنات، كيهز لي هاد المغرفات ديال السكر حريشه ديال البنات. ها هي قلبتها، ها هي قلبت الاولى، ها هي بيضاتها ما كيتسلقوا، والحريشه الثانية حتى هي قلبتها. ملي تقلبوها البنات دهنوا عاوتاني المقله بشوية الزبدة وعاوتاني ردوها طيب. انا راه البنات كنشري غير ديك الزبدة، عرفتي ديك الزبدة 5 دراهم د العبار هي اللي كنبقى ندهن بها الحرشه هكا، ولا يعني المقله. ملي كنجي نطيب الحرشه كنشري ديك 5 دراهم ديال العبار وكندير بها الرغايف، كندير بها البنات ندير بها الرغايف، ندهن بها هكا المقله باش كنكون ندير الحرشه، كتجي زوينة البنات احسن من الزيت. كدهني بها هكا كتجي زوينة احسن من الزيت وبسبسي يعني واخا تكون عندك سميده مبسبسه دهني المقله من التحت عاد تقرصي، كتجي زوينة البنات بزاف والله. جربوا هاد القضية هادي احسن من ديال الزيت. دهنوا المقله بالزيت، دهنوها بشوية الزبدة كتجي زوينة. صافي غادا ندير المويها البريد ديالي حتى هو راه طيبته. اوبا صافي، وغادا البنات رد يطيب. عندي دابا هاد الراس خاسر، ما كنديرش كنخاف منه، خاسر هاد الراس. غنخليه حتى تخوى ليا البوطه عاد نرد البراد يطيب. بقاو معانا. مرة حركوه هكا طيب من كل جناب، جناب كاملين يطيبوا. البنات هذا هو الفطير ديالنا، الحريشه ديالنا ها هما صافي. وشوية د البيضة البنات، شوية د هذا. ما قطعتش معكم الحريشات باش تشوفوهم كي دايرين، عرفتي شي مصاصفه تشوفوهم كيف كيجيو. هادو ديال الخميره د الخبز والخميره د الحلوى، راه ما كديريش الخميره د الحلوى بزاف، كديري غير شوية البنات طريطقه. وانا راه ما كندير فيها لا عسل لا سكر، كنخليها هيداك، لان ملي كدير لها العسل والسكر كتشلط ما كطيبش مزيان. انا كنخليها عادي باش تشوفوها البنات.